يعني أرجوكم بلاش تبوظوا من الحمامة. اللي يستورد عارف ناس هتجيب كتير، بس مش عايزين بعد كام سنة نلاقيه زي الحمام بتاعنا. مش حاجة اسمها دم استيراد، يا استيراد يا مش استيراد. مفيش دم ومش دم، هو دم هو استيراد يعني استيراد، او مش استيراد يبقى مش استيراد. خلاص كده ده اللي احنا عايزين نحافظ على سلالة الاستيراد. انت كده هتعمل كارثة، بلاش تجيب، خليك في اللحم المصري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا بكم، ازيكم وحشتونا، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل عام وانتم بخير بمناسبة عيد الاضحى المبارك. موضوع فيديو النهاردة هنتكلم عن حوار دار ما بيني وبين احد المتابعين، الناس اللي هي عايزين يشتروا من الحمام لحم الفرنسي اللي بختم الشركة الفرنسية. الناس طبعا كتير لما شافت، من ضمنهم الاخ ده قال انا عندي 500 جوز لحم، بس بعد اللي انا شفته احنا مش مربيين حمام، اللي عندنا ده مش حمام لحم. اتكلمنا في حاجات كتير. هو الفكرة ان هو عايز يشتري من الحمامة دي. سيب لك الصورة اللي ابو مشعل الفضلي اللي هو الكويتي اللي هو اتكلم فيها عن الشحن، اللي هو تصريح الشحن، لان في ناس كتير اختلط بيهم الامر. وحتى من ضمن اسئلة صاحبنا ده اللي معايا في المحادثة اللي كنا بنتكلم مع بعض، فبيسأل تهريب الحمام بيجي تهريب ولا بيجي ازاي؟ فطبعا اتكلمنا ان هو الحمام بيدخل عن طريق مطار القاهرة عادي، وبتستلم من المطار او من بيت حد من المصريين هو بيودي له الحمام قريب من المطار. فانت كده لو من المطار يكون اسهل لك. ما اعرفش بقى التفاصيل دي، بتتفق معاها مع ابو مشعل. لكن الشحن متاح وبطريقة رسمية، بدأ من اول 6 ل 14 يوم هيكون في شحنة لحد شهر 9. هينتهي امتى في شهر 9 الله اعلم. هو ابو مشعل وراني التصريح، بعت لي صورة التصريح اللي هو بعتها، اخد تصريح من مصر ان هو يدخل 1500 طير، تمام، ايا كان نوع الطيور يعني. طيب هنرجع للحوار بتاعنا اللي هو صاحبنا اللي عايز يشتري. ليه هو عايز يشتري وانا اختلفت معاه في ايه؟ اختلفت معاه، قلت له لا، يبقى انت كده ما تشتريش، بلاش تشتري حمام مستورد لسبب انت هتعمل كارثة. قلت له كده بالنص، انت كده هتعمل كارثة، بلاش تجيب، خليك في اللحم المصري. معلش يا جماعة، انا شايف اخواتي اللي بيتابعوني مكسلين شوية في عمل اللايكات. يعني اللايك بتاعك بيفرق قوي في الفيديو، بيخلي الفيديو المشاهدات بتاعته تزيد وبيرفع القناة. حاجة مش هتعبك يعني، طلب بسيط كده، وكل عام وانتم بخير. اشتري. الراجل قال انا عايز اجيب 20 جوز او 25 جوز اطعم بيهم الحمام اللي عندي. ساعة ما قال لي اطعم بيهم، انت ما تعرفش انا حصل لي ايه. يعني بجد انا يعني زعلت جدا جدا جدا. ايه تطعم بيهم؟ وليه تطعم اصلا؟ انت ربنا باعت لك سلالة، بس انت حافظ عليها. هو ده اللي احنا عايزين نعمله، ودي الكارثة اللي انا خوفي ان الحمامة السلالة تضيع في مصر زي الحمام اللي ضيعتوه قبل كده يا ناس اللي هم غوات اللحم القدام. ما احنا كان عندنا اللحم ده اللي قلنا دلوقتي ميزة عضلة الصدر دي ما عادتش موجودة في اي حمامة في مصر، وانت نفسك بتقول لي احنا مش مربيين لحم، اللي عندنا ده يبقى مش لحم. طيب انت عايز تجيب حمامة تانية استيراد، تجوز الذكر الاستيراد لانتهى من المصري، وتجوز النتاء المصري لذكر من الاستيراد، عشان تحسن من ال 500 جوز اللي عندك. انت بتقول عندك 500 جوز، ربنا يبارك لك فيهم. عايز تعمل كده عشان تحسن من اللي عندك. قال لي هم مش هيتحسنوا كده. قلت له طيب انت حسنتهم، لكن على ما تحسنهم وتحسنهم يكون اللي عندك دول بطلوا انتاج وما عدتش هتاخد منهم سلالة كويسة. خلاص يبقى راحت السلالة اللي انت جايبها ودافع فيهم الجوز اللي هتدفع فيها 20,000 او اكتر من 20,000، وانت عايز تجيب بتقول 20 جوز 25 جوز. طب انت يبقى عملت ايه؟ هتحسن من الحمام بتاعنا وتضيع السلالة التانية. انت مش هتحسن على فكرة ولا حاجة، ده انت بس بتوهم نفسك ان هو هيتحسن. لكن انا ليه انا يبقى عندي 20 جوز من ده؟ انا لو عندي 10 جواز بفضل الله في كام سنة اقفل على نفسي. اول سنة لما يبقى عندي 10 جواز مش 20 جوز او 25 جوز. انت لو انت هتجيب 25 جوز زي ما انت بتقول، اقفل على نفسك سنة من ال10 جواز. السنة اللي بعدها هيكون عندك 200 جوز منه شغالين.
عايز تستنى كمان ال 200 جوز. شوف تخيل ال 200 جوز بقى لما يطلعوا لك مثلا في ال 200 جوز الشغالين دول هيطلعوا لك في الشهر هقول لك 100 جوز زغاليل. يبقى اصبح العدد بيتضاعف عندك بسرعه من نفس السلاله. ما تدخلش حمامه مع حمامه، يعني انت جالك جوز من ده استيراد اقفل عليه في باب في سلاته، ما احطوش مع حمامه تانية، اقفل عليه هنا، ما تسيبوش مع السايب، ما خلطوش باي حاجه، ما اقولش ده دم استيراد ومش دم استيراد. مفيش حاجه اسمها دم استيراد، يا استيراد يا مش استيراد، مفيش دم ومش دم، هو دم هو استيراد يعني استيراد، او مش استيراد يبقى مش استيراد. خلاص كده ده اللي احنا عايزين نحافظ على سلاله الاستيراد. مش عايزك تيجي تقول لي اصل ده اخد من دم استيراد. ايه اخد من دم استيراد يعني؟ انت هجنته على حاجه تانية، كل سنه وانت طيب فيه بقى زيه زي الحمام المصري اللي عندنا. خلاص ما عدتش تقول لي عليه استيراد، انتهينا من الكلمه دي. الاستيراد يا جماعه اللي هو بختم الشركه، الحمامه اللي بختم الشركه اشتغل من ولادها، هو ده ولادها، هو الاستيراد. ما تحطته على حاجه تانية ما عدتش تيجي قول عليه بلدي بقى، قول عليه حمام لحم مصري، ما عدتش تقول عليه حاجه تانية، يبقى انت ضيعته. قال لي طيب امال انا هعمل ايه في ال 500 جوز اللي عندي؟ قلت له سهله بسيطه جدا. ده انا ما بقولش الكلام ده له هو لوحده، انا بقول الكلام ده لكل الناس اللي بتفكر تفكيره، لان في ناس كتير في مصر بتفكر نفس التفكير ده. ده اللي انا بقابله وبشوفه كتير من الناس اللي بتتابعني وبتكلمني، يقول لك انا عايز احسن من الحمام اللي عندي. لا يا سيدي ما تحسنش من الحمام اللي عندك، انت جبت من ده ودفعت فيه مش عارف اقول لك كام، يعني ربنا قدرك ودفعت. خلاص بقى ربنا يعينك وتحافظ عليها، تنتج منها هي نفسها السلاله الاصليه. ما تقولش ايه احسن من القديم، لا القديم ده عايزين ايه نتخلص منه واحده، هو كده كده هيقول لك ايه يعني بياخد كام سنه وخلاص هيخرج من الانتاج. فقال لي اعمل ايه؟ قلت له ال 500 جوز اللي عندك خليهم زي ما هم، اشتغل منهم. بقول لك انا يهمني الحجم. طيب انت يهمك الحجم، تمام. هم حجم الزغليل بتاعتهم ما بتطلعش كويسه، ده احنا متفقين عليه، مش دي المشكله. المشكله انت خلي ال 500 جوز اللي عندك ينتجهم زي ما ينتجهم لحين ما انت الجوزين اللي انت جايبهم او ال 10 جواز او ال 20 جوز اللي انت عايز تجيبهم الاستيراد ينتجهم عندك سنه زي ما قلت لك، لحد كل ما العدد اللي عندك ولادهم تطلع تنتج. خلاص زغاليلهم اهي طلعت بقى كبرت ودخلت في الانتاج، تقوم مخرج من التاني اللي عندك اللي هو المصري، واحده واحده لحد ما توصل للحمام اللي عندك يبقى كله استيراد. بس كده ده اللي انا عايزك تعمله، مش اكتر من كده. ما تدخلش الحمامه دي على الحمام بتاعنا، ما تدخلش الحمامه الاستيراد على الحمام بتاعنا. ارجوكم بلاش تبوظوا من الحمامه. اللي يستورد عارف ناس هتجيب كتير، بس مش عايزين بعد كام سنه نلاقيه زي الحمام بتاعنا. ما هو ده من الناس اللي عملته، اللي دخلوا على كينج واللي دخلوا على رومي واللي دخلوا على روماني، يقول لك عشان احسن. يا سيدي انت مش مطلوب منك تحسن. الشركه الفرنسيه بعت لنا غالي ليه؟ هي انت بتدفع 20,000 عشان ايه؟ عشان الناس اللي اشتغلت وتعبت وطورت في الحمامه وصلت بالجينات بتاعتها ان انت تاخد عضله الصدر بتاعتها اللي انت شفتها قبل كده في الفيديوهات قبل كده. مش بتدفع عشان بتدفع حق الختم، لا انت بتدفع حق الشغل اللي هم اشتغلوه. هم وصلوا بالجينات معينه، وعلى فكره كل ما تجيب جيل احدث كل ما هتاخد جين جديد، الجين اللي هو الاحدث. فهاتهم ربنا يعينكم، هاتهم بس ما تبوظوش الحمامه. زي ما قلت كده انت عرفت هتخلص ال 500 جوز اللي عندك ازاي، وهتغير وانت شغال مش هتبطل المشروع اللي انت عندك. خليك في المشروع اللي عندك زي ما هو ال 500 جوز، وطور في اللي جاي. يعني ايه؟ ضيف من الجديد وخف من القديم. ضيف من الجديد الانتاج اللي هو ابو ختم الشركه، وانهي في اللي هو القديم المصري العادي. تمام؟ يعني ما عدتش تسيب من ولاد المصري. طيب واحد يقول لك طب انا هتظلم كده يا عم مصطفى، انا مش هعرف اطور في حمامنا. والله يا جماعه احنا على طول احنا شغالين بنطور في الحمام المصري. ده زغلول من المصري بتاعنا على فكره، ده زغلول من المصري مش من الحمام الاستيراد. تمام؟ طيب انا بعمل ايه عشان ربنا يكرمني واطلع احسن حاجه؟ دايما ان انا بختار دايما الزغلول الكويس اللي صحته كويسه اربيه، ما اخدش الزغلول اللي هو تعبان. ده لا، ده على قد امكانياتنا احنا طبعا، لا بنحلل جينات ولا بنعمل مش عارف ايه، ما بنعرفش. احنا بناخد بالشكل، احنا بناخدها بالشكل، شكلها وحجمها حلو. بندور على الزغلول اللي صدره عريض نسيبه.
يبقى ده سلاله نربيه. اللي مش كده الضعيف كده نذبحه. طول ما احنا شغالين بنعمل كده، طول ما احنا شغالين بنعمل كده عشان نفضل نحافظ على النوعيه اللي عندنا تكون صدرها كويس. ده اللي احنا بنعمله عشان نطور من السلاله اللي عندنا اللي هي المصري اساسا. لذلك تلاقي الحمام اللحم المصري بيختلف من واحد لواحد. في واحد بيطلع عنده كل الزغاليل بيربيها، ده بتلاقي فيها الرفيعه وبتلاقي فيها الضعيفه وهكذا. انما اللي بيربي الزغلول كويس ويذبح الضعيف ياكله في بيته ما يبيعوش حتى لحد، ده اللي هتاخد منه سلاله حمام لحم مصري كويس. اما ان انت تخلط الاستيراد مع التاني مع المصري ده، يبقى بلاش تجيبه اصلا، بلاش تشتريه. انت كده بتعمل كارثه وضيعت السلاله اللي كانت جايه اساسا بتضيعها. بلاش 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 تشتري اساسا. ان كنت في نيتك كده ولاي حد تاني في نيته يعمل كده، بلاش يا جماعه. بجد انا منفعل بسبب الموضوع ده، وارجوكم يا تحافظ على السلاله يا تخليها في بلدها للي يحافظوا عليها. بلاش تجيبها وترجع بعد شهرين تقول دم استيراد. طب حاجه لفت نظري كمان لنقطه، ان هو بيقول لي طيب انا عايز اشتري منك جوزين، انا عايز اشتري منك جوزين من الانتاج. قلت له بص عشان ما يتنصبش عليك، لا ما تخشش لواحد انت عرفت ان هو جاب له جوزين من بره لسه جايبهم وتقول له انا عايزك تبيع لي جوزين من انتاجهم. ليه بقى؟ انت كده بتفتح عينيه على انه هو ممكن ينصب عليك. ازاي؟ انا راجل لسه جايب، هبيع ازاي؟ ما ممكن هبيع لك بقى المصري واقول لك ده ابن الاستيراد، زغلول المصري هقول لك ده ابن استيراد، وممكن انت ما عندكش خبره ما تقدرش تفسر المصري من اللي ابن الاستيراد، واغشك واقول لك ده ابن الاستيراد والدنيا دخلت في بعضها. فما تخلينيش انا اعمل كده. انا مش هبيع دلوقتي، انا بقول لهم اقول تاني انا لسه بدري، انا لسه جايب حمام مش هبيع دلوقتي. لما اعمل منه سلاله زي ما انا قلت لك، انا هعمل زي ما انا قلت له دلوقتي. انا عايز اخلص المصري اللي عندي ده مع الوقت مش دلوقتي. لما يطلع عندي زغاليل وتشتغل احط في السلكه جوز يشتغل، افضي مكانه من المصري، وهكذا لحد ما يكون كل الحمام يبقى استيراد. تمام كده؟ ده اللي انا عايزك تعمله. لكن ما تخشش لواحد لسه جايب جوزين من بره تقول له انا عايز اشتري من انتاجهم من عندك. يبقى كده الله اعلم بيه، ممكن انت كده بتخليه يضعف ويبالك ويغشك، يبالك ان هو حمام الاستيراد. الراجل ده لما شاف الحمام عندي وعند ناس تانية اللي هي جابت الاستيراد، قال لي يا عم مصطفى احنا ما كناش بنربي حمام، احنا كده ما كناش بنربي حمام. قلت له ما هو اللي ضيع الحمامة اللي انت عايز تعمله اساسا. انت عايز تعمل كده، ضيعنا السلالة الاصلية وعايز تجيب تاني عشان تضيع السلالة برضو الاصلية. انت كده اللي هتضيع الحمامة. فكر صح، ابتدي صح. عايز تجيب جوز، هات جوز، هات جوزين، هات 3، هات 5، هات 20، ربنا يعينك. لكن ما تجيبهاش تحطها مع حمام تاني. اعمل لك اوضه كده صغيره على قد الكميه اللي انت هتجيبها. عايز تسيبهم سايب، تسيبهم في سلكات. المهم ما يكونش معاهم حمام تاني. مش حلوه ان انت هتقول لي ايه ده انا جبت مش عارف الاستيراد حطيته مع البلدي وطلع ايه. هيطلع ايه مثلا؟ يعني انت حسنت البلدي؟ لا مش عايزينه يا سيدي يتحسن. عايزينه ايه؟ عايزين نخلص منه، مش عايزينه يتحسن. عايزين نخلص منه وندخل سلاله كويسه. احنا دافعين الافات عشان نحسن من البلدي؟ لا احنا دافعين الافات عشان نحافظ على السلاله بس. طبعا الراجل بعد ما اقتنع قال لي يا عم مصطفى انت ربنا بعتك ليا هديه ان انت انقذتني من اللي انا كنت هعمله ده. قلت له لان انت كده كنت هتضيع فعلا فلوسك وهتضيع السلاله وخلاص. بعد كده لما تيجي تبيع من السلاله بعد كام سنه، طبعا الحمام الاصلي اللي انت جايبه هيوقف انتاج، هيبقى ما عادش عندك منه السلاله الاصليه. لكن لما انتجت منه سلاله اصليه هتفضل عندك السلاله الاصليه، يبقى انت حافظت عليها. لكن انت لما شغلته مع حمام تاني ضيعت السلاله الاصليه، وفي نفس الوقت الحمامه اللي عندك اللي انت جبتها مش هتفضل طول العمر تنتج خلاص. هي انت هتاخد منها زغاليل، خلاص خدتهم بزراميت اللي انت عملته، خدتهم حمامه اصليه، بعد فتره هتوقف انتاج وخلاص خلصت الحمامه. برضو ضاعت الحمامه زي ما ضيعنا الحمام اللي كان عندنا قبل كده. طيب انت عايز تشتغل صح، تاخد بقى مني الطريقه اللي انت عايز فعلا تنتج بيها وتخلي العدد عندك الانتاج يكون مضاعف من الحمامه الاصليه من غير ما تلعب في الحمامه وتدخلها على ال 500 جوز. طبعا انت عايز ال 500 جوز تجوزهم للحمام التاني عشان تكتر بسرعه. هقول لك على الطريقه اللي تكتر بيها الحمام بسرعه من غير ما تعمل كده، من غير ما تدخل الحمام ده اللي مستورد على الحمام المصري. خلاص خلي ده لوحده وخلي ده لوحده. اللي هتعمله ايه؟ الحمامه دي
الاصليه. ماشي تمام. تشغل الجوز مع بعضه زي ما هو جاي، كل ذكر مع انتيته. الحمامه اللي هي بالختم، الحمامه اللي هي بالختم اصليه يعني اللي بالختم زي ما اتفقنا. الحمامه الاستيراد اللي هي فيها الختم الاخضر اللي هنا. هتشغل الجوز، تاخد منه حصويتين تحطهم تحضنهم زي ما بنقول تحت قص تاني. تمام. ركز معايا في النقطه دي كويس قوي. تاخد الحصويتين، اول حصويتين تحضنهم تحت قص تاني. الحمام هيبيض لك ما بين 10 وما بين 15 يوم مره تانيه. يبقى انت كده وفرت وقت. سيب له العيش التاني، سيبه يرقد على العيش التاني. يبقى انت كده خدت منه عيشين اهو في 15 يوم. خليه هو هيرقد عليهم كمان 18، بقينا في شهر ونص. يبقى الحمامه في نفس الوقت ارتاحت، وفي نفس الوقت انت خدت منها جوزين زغاليل، جوز من تحتها وجوز من تحت التاني. ممكن تاخد منها جوزين من الحصى ده او من البيض ده. الناس اللي مش عارفه، جوزين بيض تحضنهم، يعني عيشين تاخدهم تحضنهم تحت حمام تحضين. يكون عندك الحمام، انت عندك ال 500 جوز، حضن تحت 500 جوز وعلم البيض ده، خليه مميز بعلامه. يعني انا مثلا بحضن تحت ده، احط بيض تحت ده، بيض الاستيراد. اجيب كراسه انا كاتب اهو الرقم 14 ده مثلا، اكتب في الكراسه رقم 14 تحته بيض لحم استيراد يوم كذا، تحته بيض لحم استيراد يوم كذا، فأس يوم كذا. اطلع الزغلول بتاريخ ميلاده. الحمام الاستيراد ده لازم تطلعه مميز عين الحمام بتاعنا، بحيث انت هتبيع زغاليله تقول ده تاريخ ميلاده يوم كذا كذا اللي هو فأس فيه الزغلول. ما يتلخبطش في الحمام التاني. يطلع الزغاليل دي اللي من تحت الاستيراد تحطها في حته تانيه. يبقى عندك اهو استفدت بال 500 جوز اللي انت بتقول عليهم، حضنت تحتهم. ان شاء الله حتى لو هرمي بيضهم هشحته لحد، هعطيه لحد كده، انت زودت انتاج من الحمامه الاستيراد، الزغاليل الاستيراد اللي عندك. في خلال سنه بفضل الله هيكون عندك ما يكفيك ان انت تنتج وتبيع حمامه خالصه بيور البيور الاستيراد. لكن اللي انت الفكره اللي انت هتعملها، ارجوكم يا جماعه يا مصريين ويا اخواتنا العرب، عايزين نحافظ على السلاله. السلاله صعبه ان احنا نجيبها، صعبه ان احنا نجيبها، بندفع دم قلبنا عشان ندخل الحمامه. فما نجيش بعدها وبنضحي كتير، ما يجيش بعدها انت تاخد مني جوز زغاليل تضيعهم. خدهم مني جوز الزغاليل لو ما طلعوا مثلا، انا ما ببيعش، ما حدش انا ما يطلب مني دلوقتي. لما تاخد مني وتقول لي طلعوا ذكرين، ممكن تبدل معايا فيما بعد، سهله. لما تطلعوا من نتايتين ممكن نبدل مع بعض، او مع حد من اللي انا بيع له برضه زيك او اللي انت هتبيع له. يعني خليك انا بتكلم عنك انت اللي عندك ال 500 جوز وعايز تجيب 20 جوز. سهله الحكايه ديت، هدلك عليه اللي اخد مني وطلع عنده ذكر زياده او طلع عنده انتايه زياده، هو عايز يظبط برضه زي ما انت عايز تظبط. الموضوع سهل ان يتحل معانا، لكن بلاش تديه. لو سبته فرداني سيبه فرداني، بس ما تعطوهوش الانتايه من المصري الذكر، ولا النتايه المصري تعطيها ذكر من الاستيراد. بس كده اكون خلصت موضوع فيديو النهارده. لو عجبك الفيديو اعمل لايك واشترك في القناه لو لسه ما اشتركتش، وفعل زر الجرس علشان يوصلك باقي فيديوهاتنا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.